ما شاء الله ما شاء الله يا أستاذ ما شاء الله. ما شاء الله. الله. وقل رب أرني منزل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد بارك الله فيك. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا
بارك الله في صوتك ما شاء الله. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه الله أكبر الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله يا أستاذ ما شاء الله. وإذا